اسمح لي اسمح لي. والله سيد الرئيس. مملك. ما يغيظني الحال. مازالوا كاين رجال في البلاد. كاينين حاجة. مازالوا كاين الناس الوطنيين. سبحان الله. ومازال كاين الناس اللي حابين يخدموا البلاد هذه، وربي ان شاء الله ننجحوا. يا سيدي سيد الرئيس، ولكن احنا بلادنا ما تخلوش عليها فهي لقطة. احنا حلفنا اليمين كما عواري بومدي الله يرحمه، حلفنا اليمين وقايد صالح الله يرحمه، فهمتني؟ حلفنا اليمين يا الوطن هذا ما تخلوا عليا، خصها تلقى والله يكون نبقى معدل سيدي الوالد. ان شاء الله. هكا بارك الله فيك.